عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 926. ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قادم وإهلاك قائم، بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، وفي محور رفض المترفين أو رفض المستبدين أو المسرفين الوعظ بالعدل. الدولة الأموية نشرت ظلما كثيرا، واستخدم دعاة الدولة العباسية هذا الظلم في الدعوة إلى المهدي المنتظر الذي يأتي بالعدل نقيضا للظلم الأموي. وطبعا ظهر بعد هذا أنهم أسوأ من الأمويين، وحتى في أثناء الدعوة اللي عملها، اللي كان يقوم بها عملاء العباسيين داخل خراسان وفي القسم الشرقي من الدولة، كان تحولت بقى فيما بعد إلى حركة بجيش يقودها مسلم خراسان. ومسلم خراسان قتل في حدود 1,000,000 واحد عشان خاطر يحكم سيطرته على الجزء الشرقي. وناس كتير طبعا هم دخلوا في طوعه على اساس بقى ضد الظلم الى اخره. وبعدين شافوه بعضهم بقى راى بقى ان اللي بيعملوا مسلم خراساني واللي بيعملوا العباسيين ده حاجه صعبه جدا، تختلف مع اللي بيعملوه، تختلف مع الذي يعلنونه من ان هم بتوع العدل وبتوع ضد الظلم وبتاع. فواحد اسمه شريك بن شيخ المهري كان في بلد بخارى، ثار على أبي مسلم ونقم عليه وقال: ما على هذا اتبعنا آل محمد أن نسفك الدماء وأن يعمل بغير الحق. وتبعه على رأي أكثر من 30,000. فوجه إليه أبو مسلم الخراساني جيشا يقوده زياد بن صالح الخزاعي، فقاتله وقتله زياد بن صالح الخزاعي. إذا بقى دول بقى أول واحد، واحنا لسه دلوقتي لم لسه لا تزال الدولة الأموية قائمة رسميا. بعد كده طبعا هم هزموا مروان بن محمد في موقعة الذئب سنة 132. وبعد أن استقرت الدولة الأموية جاء السفاح اللي هو كان هو الخليفة السفاح، واسمه سفاح بسبب شهرته في سفك الدماء، وكان يقول نفسه أنا السفاح المبير. الله، يبقى إذن بقى الناس اتفاجأت، الناس اللي كانت تأمل العدل فوجئت بأن الدولة التي جاءت أشد وأصعب من الدولة التي سقطت، وخاصة ما فعله العباسيون في الأمويين، بهدلوه. وهنتعرض كله فيما بعد. لكن الذي فعله يحيى ابن محمد اللي هو أخ الخليفة السفاح في الموصل ده شيء فظيع جدا. أهل الموصل امتنعوا من طاعة محمد بن صول اللي هو الوالي العباسي، استكبروا أن يلي عليهم مولى من مولى فارسي من موالي أو ينتسب إلى قبيلة خثعم، وطلعوا هم كانوا ثائرين على الوالي لكن الثائرين على الدولة. فالوالي اللي هم طردوه كتب إلى السفاح بذلك، فالسفاح راح بعت جيش واستعمل عليهم أخوه يحيى ابن محمد اللي هو أخو السفاح. الجيش كان 12,000. فالجيش دخل المدينة مفتوحة، الموصل مفتوح، ما هماش ضد الدولة، هم أهم شيء إنهم طردوا الحاكم والوالي ولا عايزين واحد تاني. فالجيش دخل لقى المدينة مفتوحة، ويحيى ابن محمد اللي هو قائد الجيش نزل قصر الإمارة عادي جدا، ودخل المسجد الجامع، ولم يظهر لأهل الموصل شيئا ينكرونه ولم يعترض عليه فيما يفعلونه. ثم دعاهم شوية في شوية، دعاهم فقتلوا 12 رجل
فناس خافوا منه بقى ونفروا منه واضطروا لحمل السلاح، فأعطاهم الأمان، قال لهم خلاص ما فيش حاجة، وأمر بالنداء من دخل الجامعة فهو آمن. فناس مسالمين ما صدقوا، فدخلوا الجامع وأتاه الناس يرون عليه، فقام يحيى الرجال على أبواب الجامع، راح قافل أبواب الجامع وأمر بقتل من دخل الجامع، فقتلوا الناس قتلا ذريعا وأسرفوا فيه. يقول لك أنه قتل 11,000 واحد، ممن له خاتم وممن ليس له خاتم. يعني اللي له خاتم يعني بياخد عطاء من الدولة، واللي مش له 11,000 واحد قتلوا في المسجد. وبعدين بالليل طبعا الناس اللي قتلوا دول لهم أطفال لهم عيال وقاعدين يصرخوا بقى على يعني قتلهم. فلما كان الليل سمع يحيى صراخ النساء التي قتل رجالهن، فسأل عن الصوت فأخبره، فقال إذا كان الغد فاقتلوا النساء والصبيان. ففعلوا ذلك وقتل منهم وقتل منهم في 3 أيام. وطبعا النساء موجودة. كان في عسكر يحيى 4,000 زنجي، ده الرواية بتقول كده، فأخذوا النساء قهرا، يعني اغتصبوا النساء، يعني اغتصبوا الواحدة وقتلوها. فلما فرغ يحيى بالقتل أهل الموصل في اليوم الثالث، ركب اليوم الرابع وبين يديه الحراب والسيوف، وبين يديه الحراب والسيوف المسلولة، فاعترضته امرأة كانت هربت من الموضوع وأخذت بعنان دابته، فأراد أصحابه قتلها فنهاهم عن ذلك، فقالت له ألست من بني هاشم؟ ألست ابن عم رسول الله؟ أما تأنف للعربيات المسلمات أن ينكحهن الزنج؟ يعني أنت مش مكسوف تخلي الزنود اللي هم عندك يغتصبوا النسوان العربيات المسلمات؟ فأمسك عن جوابها وسير معها من يعني يبلغها مأمنها أو يبلغها مأمنها، وتأثر بكلامها جدا. فلما كان في الغد جمع الجنود للعطاء فاجتمعوا، فأمر بهم فقتلوا عن آخرهم. أنا بتهيألي لو هتلر أرى الكلام ده كان سيبكي. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم لحظات قرآنية وفي موقع أهل القرآن وفي قناة أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.